مواطنة على مشاكل قطاعاته وفقط، ولكن نضالية باش يقول اللهم هذا منكركم جميعا باسم جميع الفئات والطبقات في المجتمع، باش نقولوا عجزنا، جيوبنا ما بقاتش قادة تتحمل اننا نمشيو عند القدار، وما الجزار الا من استطاع اليه سبيلا. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. قلت اليوم الاتحاد في جميع المدن المغرب وفي وجده طلقنا مبادرة باش نقولوا بان الزيادة والغلاء اللهب ديالها ما بقيناش قادرين نتحملوه جميعا. المصاريف تضربت في ثلاثة، الاسعار لا رقيب ولا حسيب، ما يمكنش نفوتوا اليوم على البطاطا اللي كنا كنهضروا وكنقولوا بان الماكلة الفقراء والمساكين والدراويش، اليوم صبحت يمكن من اطباق البرجوازيه فقط، لان ما يمكنش نشريو البطاطا ب 10 دراهم والمطيشات 240 والبصله ب 14 درهم وقيس على ذلك. اليوم جينا في مبادرة اوليه باش نحتجوا على الغلاء الاسعار اللي اليوم كترهق كل اسره، ولاحظنا ناس كتبكي، اسر كتكتاوي في الوقت اللي الدولة لا تراقب الاحترام الحد الادنى للاجور. وكيف يعيش المسكين؟ ما يعيش المسكين، يعيش شباب الجحيم، يعيش شباب الجحيم. كيف يعيش المسكين؟ ما يعيش شباب الجحيم. كيف يعيش المسكين؟ ما يعيش شباب المسكين. في الوقت اللي العجور كاين اللي كيتقاضى journée هزيل، اليوم خصنا نبقاو نقيسو les journées بالكيلوات ديال البصل اللي بنادم كيخدم نهار 8 ساعات الاسرة ديالو. اليوم لا، خصو يخدم ايام عديدة باش يكسب قوت ديال النهار، والايام الاخرى سؤالها عند اخ النوش والرباعه ديالو. اليوم الحكومة كترفض الزيادة العامة في العجور، كتعرف غير الزيادة في المحروقات وفي المواد الاساسية. بصح اليوم غريب ان الساعة اليوم في القطاع الخاص كتساوي 15 درهم، اليوم الساعة في القطاع الخاص 15 درهم، يعني ساعة تساوي كيلو بصله، ساعة تساوي كيلو بصله وساعة ونصف الا بغيت تاخذ اللوبيا ولا تاخذ الشلبانه. اليوم كنعرفوا، خصنا نعرفوا القيمة ديال العجر اللي كيتعطى لنا. هذه شحال العبيد كانوا كيعيشوا بكرشهم، العبيد كانوا كيخدموا بكرشهم، اليوم ما قادرينش نخدموا حتى بكرشنا، يعني تحولنا الى عبيد القرن 21. حنا هنا عبيد القرن 21 وكنرفضوا وغنحتجوا وغنواصلوا الاحتجاج ويتحمل الجميع المسؤولية ديالو.